قابل على المراة كيما بغات تكون. انا دابا الامنية ديالي بغيت غير نتزوج، هذه غير الامنية ديالي. ما بقيتش دابا كنقلب لا على الجمال ولا الوحدة ما عندهاش الجمال، كنقلب على مراة صافي، بغيت غير مراة. لان بقوة ما لقيت صعوبات السي الفقيه في نقلب على المراة وما عنديش الوقت وهذه صافي، كيما بغات تكون هذه المراة، والله واخا تكون خايبة ناخذها على الراس والعين صافي. ما بقاش عندي ذاك الخاطر انني نقلب ونشوف هذه باغي وحده زوينة، لا هذه ماشي زوينه، لا صافي، غنتوكل على الله وغنديرها في سيد ربي. اختي، شحال في عمرك؟ السلام عليكم، أنا 29. 29؟ اه. فين ساكنة انت؟ فين كاين؟ أنا من مدينة فاس، ولكن أنا خدامة في طنجة دابا حاليا، راني في خدمة. اش كديري؟ اش كتخدمي؟ أنا خدامة في واحد الشركة sécurité. اش كتحضي؟ sécurité، عندي النهار بالنهار وعندي بالليل. اش كتحضي؟ sécurité ديالاش؟ sécurité يعني في الشركة. قولي لي انت عمرك ما تزوجتي؟ لا، فايتة تخطبت ودرت العقد ديال الزواج، ولكن ما مشيتش. ما رحتيش؟ ما كملش، لا لا. ما رحتيش عروسه؟ لا لا لا، ما تفاهمناش وما كملناش. يعني انت باقا عزبه؟ اه. الحمد لله. وانت شنو قريتي في الحياة ديالك؟ كيف زعما؟ انت قول لي استشاره، ناوي ان شاء الله ناوي تذبح ان شاء الله، ياك؟ ونديروا داكشي في المغرب، نمشيو للمغرب. واش ونديرو غدير؟ داكشي. واش غتذبح لينا ولا لا؟ نذبح لكم الله يودي. لا. واش غتذبح في الجديد؟ لا، نذبحوا حواله. ولا المعزي؟ لا، نذبحوا الحواله، الحواله نجيبوا السردين. هو شوف صافي مزيان، انت هي مزيان. شوف، عندك ما تعرضش عليا. انا راضي عليك الله يا ودي. واخا، هضر مع سيدي. السلام عليكم اختي، تحياتي ليك، مرحبا. وعليكم السلام. انا نقدم لك راسي، انا شرف، مقيم بايطاليا، خدام. مرحبا. يكون غتكوني سمعتي الشروط ديالي ولا نقولهم لك؟ سمعتهم سمعتهم. وشنو بان لك؟ كنتفرج ديما ال live ديال الفقيه ديما. وشنو بان لك بنت الناس هادشي اللي قلت؟ ما عنديش مشكل، يعني انا الخدمة اصلا، يعني دابا خدمة يعني ماشي، دابا غير منين حيت حره دراسة صافي، ولكن الانسان صافي ملي كيتزوج وهذا يدير دارو، يعني ما عندوش غادي يخدم. اجي بغيت نسولك، ما عندكش الاولاد؟ لا لا، انا اصلا ما مشيتش، يعني بقيت في دارنا هو في وما دارنا. مشاتش، وما مشاتش، هي اصلا ما مشاتش. واش الناس كيقول لي واش عندها؟ ما عندي لا دراري لا والو، انا اصلا ما مشيتش. راه ما مشاتش هي. واش كتفهموا ولا ما كتفهموش؟ راه هي اصلا ما مشاتش. نتوما بغيتوا تمشيوها بالزازو بالزازو. ويلي حي، راه هي من واخا تزوج، واخا كتبتوا العقد نتوما، كتبتوه؟ راه فقيه فهمني. لا، العقد كتبتوه. كتبناه، ولكن ما مشيتش، بقيت في دارنا. ملي ما تفاهمناش، صافي تفارقنا. لا، واش تخطبتي غير تخطبتي ولا كتبتي العقد عند عدول سينيتي؟ لا، درت عقد ديال الزواج. درتي عقد النكاح؟ بقيت في دارنا. مشيتي عند السي العدول؟ دارنا. عقد لكم عقد النكاح؟ ما مشيت عند العدول، ولكن ما مشيتش عند الراجل. ومنين سنيتي انت وياه ما مشيتيش؟ لا. رجعتي للدار ولا؟ بقيت في دارنا. وكيفاش هاد القضية هادي؟ ما مشيتش لعندو، يعني ما درناش عرس باش غنمشي. على العروسة واخا تسني معاه. يعني هو دابا حنا في المغرب، يعني حنا في المغرب عندنا، يعني راك عارف، يعني انسان حتى كيدير العرس عاد كيمشي، ما يمشيش بلا عرس، واخا انت عندك العقد ديال الزواج. شنو هو العقد ديال الزواج؟ واخا هكاك. هاكا. يعني الانسان ملي كيدير عرسو عاد كيمشي، يمشي بنادم بلا عرس. حيت شحال من واحد كيدير عا شي حاجة بين العائلة وكيمشي. لا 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 لا. صافي هضر معاه، هضر مع خويا، هضر معاه، هضر مع السيد. المهم اختي، انا هادو هما الشروط اللي قلت، ولا قبلتي. عاود لها الشروط. توكلوا على الله. عاود الشروط ديالك باش تسمعوا مزيان، عاود الشروط. الشروط ديالي هو انا كنفكر في الزواج، نبني واحد المستقبل، يعني نولدوا واحد الولاد ونكبرهم على التقاليد الاسلامية ونحافظوا على، يعني نربيهم على تربيه حسنه ونعيشهم حياة زوينة ونعيشوا كاسره مسلمه، وهذا الشيء اللي كاين وتيسير الله. وما خصك كلها معقولة. ما خصك حتى شي خير. ان شاء الله، ان شاء الله ما يكون غير خير. عجباتك؟ واش غنقول لك الصدق، انا قابل على المراة كيما بغات تكون. انا دابا الامنية ديالي بغيت غير نتزوج، هذه غير الامنية ديالي. ما بقيتش دابا كنقلب لا على الجمال ولا الوحدة ما عندهاش الجمال، كنقلب على مراة صافي، بغيت غير مراة. ما بغيتيش تخيل؟ لان بقوة ما لقيت صعوبات الصدق في نقلب على المراة وما عنديش الوقت، وهذه صافي كيما بغات تكون هذه المراة، والله واخا تكون خايبة ناخذها على الراس والعين صافي. ما بقاش عندي ذاك الخاطر انني نقلب ونشوف هذه باغي وحده زوينة، لا هذه ماشي زوينة، لا صافي غنتوكل على الله وغنديرها في سيد ربي صافي. هذا هو الجهد اللي عندي انا. ولكن واش السيدة عجباتك ولا ما عجباتكش؟ نتوكل على الله. انت واش باغا بالمعقول ولا باغا دوزي الوقت؟ لا انا باغا المعقول صراحة، ما عنديش مع التفليه اصلا، يعني ما باغاش تفليه، يعني عندي 29 عام واش انا عاد باغا نتفلى؟ راه ما نبغيكش تفلاي ولا تفلاي، هو يتفلى لا انت تفلاي. ما كنت باغا نتفلى ما نطلعش لهنا، يعني انا اصلا راه عندي خدمتي، واش انا جالسة ماشي تفليه. يعني هو سمعت هضرتو داكشي، يعني انا اول مرة كنطلع live سمعت هضرتو جاني الصراحة بالله راجل معقول، وتا انا كنقلب على شي ولد الناس يعني اللي نستقر انا وياه. بلاتي ندير واحد التصويت ديال الجمهور، هما اللي غيقولوا لي واش هذا الشيء لايق ولا ما لايق. قولوا لي واش هذا السيد يليق مع هذه السيدة، اللي قال يليقوا يورك على ديك الابتسامة، اللي قال ما يليقوش يبكي. ونشوف الجمهور اش قال، نشوف الجمهور اش كيقول. اي لا ولا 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 ولا. لطيف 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 لطيف، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا إله إلا الله، الله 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 الله. اش غنقول لكم؟ الأغلبية قالوا هاد الناس، قالوا هاد الأغلبية، قالوا هاد الناس يليقوا الأغلبية. ما شاء الله. قالوا لكم الله يسهل عليكم الأمور. أنت قول لي قدام هاد الناس، هذا الراجل ديالك واش غتهلاي فيه ولا ما غتهلايش فيه؟ هو السوء، هو عزيز عليه كرشو، كيموت على كرشو، كيبغي ياكل. واش انت كطيبي مزيان ولا غتقتليه بالجوع؟ لا حتى حنا عزيزه علينا الماكلة. ها؟ حتى انا عزيزه عليا الماكلة، تعجبني ناكل انا وكالة. يعني لا، واش كطيبي ولا ما كطيبيش؟ وطيب ماشي ما نقولكش يعني كنطيب، وانما كنطيب. لان دابا انا عندي اكثرية الخدمة، ما كنعمرش في الدار بزاف، ولكن مع الوقت راه الواحد كيتعلم، يعني اللي ما عرفتش غنديرها من بعد. ولكن كنطيب ماشي ما كنطيبش، انما شي حوايج مازال ما كنعرفهمش، يعني نقدر نتعلم لهم. يعني انسان كيجلس في الدار وهذا راه غيتعلم. وهذاك الولد اللي عندك في ال profil شكون هو؟ هذاك ولد اختي. مأكدة؟ لا ولد اختي، ولد اختي. اكثرية دوك اللي معايا ولد اختي، مازال ما عنديش الدراري. انا اصلا مازال ما، والله العظيم مانيش نكذب، ولد اختي. خويا ارتحيتي ليها؟ ونتوكلوا على الله، ما عندنا ما نديرو. لا ماشي ما عندنا ما نديرو، عندك ما دير. بغيتيها قولها، ما بغيتيهاش نشوف لك شي بنت الناس. لا ما شوف، عرفنا يكونوا حسنه، انا نتوكل على الله وصافي. صافي تيسر الامور. ندير. ولكن هو دابا هو قال لك هو على برا، ولكن كيفاش زعما امتى غيجي المغرب، امتى غيدير، امتى، يعني بزاف. امتى ناوي تهود المغرب؟ Alors انا من هنا لواحد شهرين ونص غادي عندي ال vacances، عندي congé. مزيان، ها هو من هنا شهرين ونص عنده congé غيهبط المغرب. نبقاو على التواصل، ونهار غادي نهبط غادي نجي نقصدك للدار. انت الحق شنو بلاصة في المغرب؟ انا ولد خميسات اختي. وانت فين كاينه؟ انا من فاس وعندي الخدمة هنا في طنجه، يعني والدي وخوتي راهم في فاس وانا خدامه هنا في طنجه. اي والله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الله يوفقك الخير. امين. وانت تهلا فيها وهي تهلا فيك، والله يسهل لكم الامور. الله يحفظك السي الفقيه. شنو المطلوب مني السي الفقيه؟ دير لها اخويا abonner، دير لها abonner. انا درت ليها abonner. الظريف طلع شي وحده تزغرت لنا، طلع شي وحده تزغرت ديال الفن، شي وحده تزغرت ديال الفن، شي انسانه تزغرت. اللي كتزغرت تقول لي انا نزغرت، اللي كتزغرت تقول لي انا نزغرت. زيد طلع لنا شي وحده ديال الفن، طلع سيهم. طلعي اختي، ديري الكاميرا ديالك. سلام على رسول الله، إلى الجيلة جات سيدنا محمد، الله معجل عليه. عاودي عاودي. كمل عليكم بالخير. عاودي جوج مرات، ثلاثة المرات، عاودي ست مرات. صلاة وسلام، صلاة وسلام. على رسول الله، إلى الجيلة جات سيدنا محمد، الله معجل عليه. يلا تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم، شكرا خويا. دير لها abonner خويا، دير لها متابعه. انا درت ليها abonner اخويا، الله يحفظك. درتي لي متابعه اختي؟ درت ليها. Oui. يا ديري لي متابعه، ديري لي متابعه. درت ليها متابعه. الله يطول عمرك السي الفقيه. الله يسهل عليك اخويا. الله يرحم بك، مرحبا بك عندي. انا راه درت لك abonner، نتواصلوا ان شاء الله خويا، الله يكبر بك. ان شاء الله، الله يحفظك، تحياتي للجميع. سلام، سلام. شكرا شكرا. العفو، العفو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.